بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. محاضرتنا اليوم استكمالا لمحاضرة الجغرافيا الزراعية لمادة الجغرافيا للصف السادس الأدبي. سنتناول إن شاء الله في هذه المحاضرة مجموعة من المحاور الرئيسية، أهمها: المحاور الرئيسية لهذه المحاضرة هي الأمطار وعلاقتها بالمحاصيل الزراعية، الجفاف وتأثيره على المحاصيل الزراعية، والرياح وعلاقتها بالزراعة، فضلا عن التربة تعريفها وأنواعها. علاقة الأمطار بالزراعة: الأمطار مرة يكون تأثيرها عامل إيجابي ومرة يكون تأثيرها عامل سلبي. الأمطار أرخص موارد المياه إذا ما سقطت في أوقات ملائمة للزراعة بكميات كافية، لكن ما يؤخذ على هذه الأمطار أن كميات ما يسقط منها غير مؤكدة، فضلا عن توزيعها غير منتظم وعدم انتظام سقوطها أو سقوطها في فترة قصيرة سيجلب تكرار فشل المحاصيل وما يؤدي إلى ظهور المجاعات في العديد من مناطق العالم. كما أن غزارة الأمطار الساقطة على المحاصيل الزراعية تسبب في تدمير النباتات بشكل مباشر أو من خلال تأثيرها على التزهير، فهي تسبب تكسر سنابل محاصيل الحبوب مما يجعل من الصعوبة حصاد. الجفاف والزراعة: يسبب الجفاف تدمير المحاصيل وتدمير استعمالات الأرض الزراعية. لابد أن نبين تعريف جفاف التربة. جفاف التربة بأنها الحالة التي يكون فيها مقادير المياه المطلوبة للنتح والتبخر المباشر تزيد على مقادير المياه المتوفرة بالتربة، أي معناها المقادير المتوفرة للمياه في التربة قليلة والتبخر عالي، مما يؤدي إلى جفاف التربة. يسبب الجفاف دمار للمحاصيل الزراعية، خاصة عندما لا تتوفر للنباتات كمية كافية من الرطوبة في التربة. ما هي العوامل التي تحدد حصول الجفاف؟ هنالك عاملان أساسيان هما اللذين يحددان الجفاف: أولهما الأمطار، وثانيهما هي متطلبات النباتات من الرطوبة، تختلف من نبات إلى آخر. العامل الأول الذي تحدده الأمطار يعتمد على مجموعة عوامل: 1. سقوط الأمطار، هل هو سنوي على طول السنة أو فصلي في الصيف أو في الشتاء. توزيع سقوطها خلال السنة، منتظم أو غير منتظم. مدى الاعتماد عليه، هل يعتمد على مياه الأمطار أو مياه الري. كذلك كثافتها وشدتها وشكل التساقط إلى آخره. العامل الآخر اللي هو متطلبات النباتات من الرطوبة. هذه النباتات تختلف، نبات يحتاج كميات كبيرة من الأمطار ونبات آخر يحتاج أقل، وهكذا. وبالتالي هذه هي أهم العوامل التي تحدد حصول الجفاف. الرياح وعلاقتها بالزراعة: هنالك سؤال يتكرر دائما: وضح أثر الرياح على الزراعة. إن لاتجاه الرياح وشدتها تأثير على كل المحاصيل الزراعية. الجواب: فالرياح شديدة البرودة والجفاف تحول أي تمنع نمو المحاصيل في مناطق تصلح لزراعته، كما أن الرياح الحارة في المناطق الجافة وشبه الجافة تدمر الزراعة. هذا أولا. كما أن للرياح تأثير مباشر وغير مباشر على المحاصيل الزراعية، وهذا سؤال طالما ما تكرر كثيرا في أسئلة الوزاري. الجواب: يتمثل التأثير الأول المباشر بتكسير النبات
وسقوط ثمار الفاكهة والمحاصيل الجوزية من أشجارها عند تعرضها للرياح الشديدة، تغطية النباتات بالأتربة والرمال، هذه كلها تأثيرات مباشرة. أما التأثير غير المباشر هو عملية نقل الرطوبة والحرارة بواسطة الرياح إلى الجو، وبالتالي تزيد حركة الرياح من التبخر. هذه أهم العلاقة ما بين الرياح والمحاصيل الزراعية. ومن المقومات الطبيعية الثانية هي التربة. سؤال: عرف التربة وقسمها حسب مصدرها وظروف تكوينها. يقصد من التربة هي الطبقة المفتتة الرقيقة التي تكسو معظم سطح اليابس، تضافرت عليها عدة عمليات ميكانيكية وكيميائية في تكوينها. ويمكن تقسيم التربة من حيث مصدرها وظروف تكوينها إلى نوعين من الترب. أولا، التربة المحلية هي التربة المشتقة من الصخور التي ترتكز عليها، فالصخور الرملية إذا تحللت أو تفككت تعطي تربة رملية، والصخور الجيرية إذا تحللت وتفككت تعطي تربة جيرية. إذن التربة الرملية تأتي من الصخور الرملية، والتربة الجيرية تأتي من الصخور الجيرية بعد تفتتها وتحللها. ثانيا، التربة المنقولة هي التربة التي أرسبت بإحدى عوامل الإرساب كالرياح أو المياه. ومن أمثلة التربة المنقولة هي التربة الفيضية التي تنقلها مياه الأنهار وترسبها حول مجاريها الدنيا. ويمكن لنا تعريف التربة الفيضية. التربة الفيضية هي أحدى أنواع الترب المنقولة التي تنقلها مياه الأنهار وترسبها حول مجاريها الدنيا. وهنالك مجموعة متنوعة من الترب حسب اللون، كأن يكون التربة الحمراء أو التربة السوداء إلى آخره، وهذه حسب مكونات الأكاسيد التي تحتويها. لكن ما يهمنا بهذا الموضوع هو التربة السوداء، إذ تعد التربة السوداء هي أكثر أنواع الترب خصوبة من حيث اللون. الجواب: هي أكثر من غيرها قدرة على امتصاص أشعة الشمس التي تجلب الدفء وترفع من حرارة التربة، وخاصة كالتربة المدارية. إذن سيكون هنالك تعليل آخر: لماذا التربة المدارية هي أحسن أنواع الترب؟ الجواب: لأنها تربة سوداء لها القدرة على امتصاص أشعة الشمس التي تجلب الدفء وترفع من حرارتها. أنواع الترب الأخرى: هنالك أنواع مختلفة للترب تصنف حسب أساس المناخ أو ما يسمى بالتصنيف المناخي أو التصنيف الكيميائي إلى آخره. لكن كما يهمنا من تصنيف التربة هو تصنيف التربة على أساس نمط الحياة الاقتصادية. يمكن تصنيف التربة على أساس نمط الحياة الاقتصادية إلى نوعين من الترب. أولا، التربة الفقيرة والتربة الخصبة. تعرف التربة الفقيرة هي التربة التي تفتقر إلى المواد العضوية والكيميائية التي يحتاج إليها النبات في حالة إنباته. أما التربة الخصبة فهي التربة الغنية بتلك المواد، أي المواد العضوية والكيميائية اللازمة لعملية الإنبات. أتمنى قد وفقت في تناول هذه المحاضرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.